السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد مثل ما عودناكم على طول، كل يوم يكون في فيديوهات. فيديو اليوم حماسي كتير، في واجهنا فيه سكوادات كتيرة. فاخر squad واجهناه ما عرفت شو كانوا، هاكر ولا شو، يعني كنت ماخذ cover وصار ينقص من دمي. فشوفوا انتم احكموا عليه كيف كان ال game وكيف كان الفيديو، اخر squad كيف كان وشو صار. فما راح اطول عليكم ولا احرق الفيديو، فخليكم مع الفيديو، مشاهدة ممتعة اصدقائي. واذا كنت اول مرة عم تتابعني لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس مشان تشوف كل فيديوهاتنا الجديدة وكل فيديوهاتنا القديمة، ولا تنسى كمان تحط لنا like وتعليق حلو على ذوقك. والسلام عليكم. شيلني شيلني، اعطيني اعطيني. يا محمد اتعلم يا متشي، اتعلم، دايما بدي اعلمك حركات انا. تعلم من عمك قهرمان كم حركة. نورتك يا هون نبليك فيهم. هاتي. وين مكمبر؟ وين مكمبر؟ اما شو قصتك انت وشامل من امبارح عم تلحقوا البنات؟ ايه يا زلمة، هن لحالهم عم يحكوا. يا عكا. شامل عنده الرميات كتير. اوف، squad نازل معنا قهرمان. اقعد بحضنهم. لك لا تضرب بوكسات يا عمري انت يا حباب. اقعد انت. لا تضرب، UMP UMP UMP. واحد علق عنده سلاح. ايه بس اخاف ما يكون magic، والله العظيم بتطيرنا. اترك لي ال shotgun ات. هذا طرح shotgun رقم 3 ربك. تعال. ما معي سلاح لانه جاي. خذ انت وياه ولا خالصين؟ كفو. هذول ال squad خالصين. ايوه. في واحد عندك؟ وين عندي؟ واحد عندي اللي هون كلهم طاروا. لا لا، في واحد عندك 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 بالصف. زين. كفو. بدي معي. خلينا نبش عليهم. تعال ليكن هون. تعال تعال رقم 3، تعال. لا لا دم، والله العظيم اعطيتني هيك بيفنش. ليكو. Enemies ahead. قهرمان اجى Enemies ليكو. ahead. رقم 3. بس صوت. شيلني شيلني، اعطيني صوت، اعطيني مش هاي الصوت. الصف عندك. دم صوت دم. عالي كتير. بس شوي. نعم، كم بدي اشيله لسه؟ في عالم تاني. كفو السيف. خلصين. احكي لاشوف. هيك. هيك هلا حاليا Enemies هيك. ahead. ماشي حال. oh my god، فيه ال PKS. والله بدي اخذ ال PKS بس ما في. هاي حركة تعلمتها جديدة. ها والله قهرمان امبارح شفت لك سماعات خرافية. خزعبلية. خزعبلية. يا محمد. روح لقلك روح. نروح نشوف حدا بالمطار وين. لا شكله ما في حدا بالمطار لانه هون باب الاذاعة مسكر. ليكو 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 فوق. هدي هدي. رو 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 وقف هون. دير بالك. دمجته. دمجته. شوفوا خليني اهجم عليهم بالسيارة انا. قاعد لك ما شاء الله كل هذا معك. عالم تنزل هنيك كتير، هنيك بيلتقى flare كتير، خاصة ميلتا باور. يلا. هنيك بالمستودع في flare يعني. okay. بس نحن ما بننزل هنيك. شي مرة بدنا ننزل هنيك. ميلتا باور. يا رب يكون في كمين على الجسر، يا رب. يا رب يكون في كمين على الجسر. ما انت check. لا مشان check بالناظور. إيه ما يبين عندي شي. رو. ما في حدا. ايه في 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 عالم، في عالم. لقلقت لقلقت يا محمد. بس شيل الكاتم لا اعرف العب. ولا واحد منهم قاعد يطلع. يدرون عني. ضرب سموك هذا. أنا بدي ألف لهم. هذا عندي. Enemies ahead. يا محمد على الدمج. هدول ماتوا ولا والله لا شلون؟ بلد. في واحد عندي كمبرجي. وين هذا؟ وين هذا؟ ليكو ليكو منبطح قدامي، ما بعرف شو. ليك شفته. لا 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 نزلني. ليك قام قام بقرمة بده يجي يفنش. ايوه هذا. لا تفنش بحياة امك. خبى خد كفر لانه مو مبين. انبطح انبطح. ليك انبطح. طيب ليش مكمبر يا صاحبنا؟ كمان راح. بس نزل واحد منهم مو مبينين عندي. لك ليكو ليكو. Enemies ahead. بربي تعال مو بالسيارة. تعال بالسيارة. السيارة وين؟ انت وين؟ انا وين؟ Form up on me. حرام هون. لحقني Form up لحقني. on me. ما بتلحقني. رول رقم 3. خليك مكمبر انت، هلا بلاقي لك صرف انت الثاني كمان. ليكو اجا، ليكو، بس خليني اشيله. يلا ولاك على اللوبي، على اللوبي، على اللوبي، لازم نسلمت. يلا. ابو الكمبرة. كمبرجية. على دلعانة وعلى دلعانة. يا محمد. اتعلم يا متشي، اتعلم، دايما بدي اعلمك حركات انا. تعلم من عمك قهرمان كم حركة. نورتك يا هون، نبليك فيهم. هاتي من هو بن كوباني، روح خذ درع، خذ خوذة. Enemies ahead. شنو enemies ahead؟ شيل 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 الدرع والخوذة، شيل. انا عندي كل شيء. اركب اركب اركب، معي طلق، ما ضل حدا يا زلمة، بيان 9. اكيد هذا اللي كمان كان، اقسم بالله العظيم. وين الدايرة؟ ليك نحن بالدايرة وما في حدا، نحن بنص من الدايرة. ورا ما بعرف ليه. من عندك ومن عندي مجتمعين سوا وعم يعملوا لقلوبات. نشوف بهذا البيت. سيارة. هي شو عم تعمل هون؟ ما بعرف، هاي محلها مو هون. ليك في جثث هون كمان، معناته في عالم. ايوه. ليكن ليكن ليكن. ليكن. من كوباني بالبرج انا ندير. حرامي كيلات كمان. تعال نشيل هدول اللي هون، عيفك من البرج. ليه بقى قهرمان؟ Enemies ahead. Enemies ahead. بس شوي جايك. قلت لك استنى، في بالبرج بدك تهجم. وين مكمبر؟ وين مكمبر؟ وين جاي تكمبر؟ وين انت الثاني؟ وين؟ شو الدنيا سايبة؟ يا العالم وين جماعتك؟ وين جماعتك؟ وين جماعتك؟ خالصين جماعته، خالصين هدول. بيون بيون. وين جماعتك؟ فورا نجي على الكامبرا. ايه. يعني ما بقول لاعب قدامي كيف عم كمبر فورا. هاي الوضعية انه شو يثبت معه ال aim لانه اذا بس تكمبر الطلقة كلها ما بتيجي فيك، يعني ما ليك ليك تعب من كوباني هن هنيك هذوليك هن. السيارة عند دروف. راحت. راحت. بو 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 بو. البيوت، وين البيوت؟ لا هيك كتير. خد cover. ما راح نستفيد شيء هيك، ما راح نستفيد شيء. قبل ما تنزلون راح يشيلوا بعض. بدنا نقرب، ننوك واحد ونقرب. هيك هيك هيك. شو هاد؟ ابن كوباني تعال معي لنقرب على ندخل على الدائرة. ليك ليك كيف عم يجيبني هذا؟ Enemies ahead. شايفه والله شايفه. هبا. يا خده. طب شو اسمه؟ لا يا الله. ايوه هو. إيه انا من سكواده. غرام عم يقول هذا هاكر، هذا ابو ال DP. ايه جابوا لكن ليكو ليكو ليكو. هذا هو ورا السيارة. هو جنب السيارة، هو على طرف السيارة. طب روح هجوم على هدول، نخلص من هدول. لا لا لا. فوق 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 فوق. بقي الحباب اللي فوق. طالع راسك. شو هذا مو هو؟ لا موتور هذا يا زلمة. لا. ابلع. بس هو طاير كيف ما نزل؟ Yeah.